راه هو غير مسؤول على ان يبرعك. باش نكونوا واضحين، راه الوالدين ما مسؤولينش انهم يبرعوكم. الوالدين عندهم مسؤولية وحده، هي تبقاو على قيد الحياه. باش تبقاو على قيد الحياة خصهم يوكلوكم، ما يوكلوكمش بالضرورة الكافيار، خصو يوكلك ما تموتش. voilà، تيوكلك، تيلبسك، داير لك سقف فوق راسك، تيخلص لك المواد الاولية، وتيخلص لك الادوات والبركار والمسطره والمثلث باش تمشي للمدرسة وتقرا. هذه الحدود ديال المسؤولية ديال الوالد ديالك. غير مسؤول انه يبدا يخسر عليك الفلوس ويبدا يلوح لك الفلوس، وهذه غير مسؤول على ذلك. باش نكون معك واضح، يعني راه الناس اللي لاباس عليهم، المشاهير اللي لاباس عليهم، تعلموا واحد القضية، لان علماء النفس تيقولوا هذه الهضرة هذه، تعلموا واحد القضية ديال ان ولادهم خاصهم يتمحنوا شوية في الحياة. ضروري تمحن شوية في الحياة، ما يمكنش انت من نهار تولدتي وما تيوكلوك بمعلقه ديال الذهب، ما غاتكونش الشخصية ديالك. خاصك تكرفش شوية في الحياة باش تكون عندك شخصية قوية.